السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأحباب الأصدقاء الزبائن الكرام أينما كنتم وحيثما وجدتم. ال réservoir راه الحق، إن شاء الله تكونوا لاباس. حنا رانا لاباس. اليوم الخميس إن شاء الله ال réservoir راه الحق عندنا في ال deux couches، في ال trois couches، في ال 1000، في 1500، في 2000. السمانة هذه العشر الأواخر تاع رمضان ال prix راهو خيالي. أرواح أخويا، ال prix أعيد راهو خيالي. أرواح تدير réservoir عندنا في ال deux couches وفي ال trois couches وعندنا في ال sept couches. سعر تاع العشر الاواخر، الراحمون يرحمهم الرحمن. بارطاجينا، ديرنا j'aime، خلي يوصل ال message الاوسع نطاق ان شاء الله. نحن بحاجة الى دعمكم ومشاركاتكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة فطوركم وصحة سحوركم، صحة رمضانكم، تقبل الله منا ومنكم، غفر الله لنا ولكم أجمعين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.